إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سبحان الله والكانتين والكانتات والصادقين والصادقات ما شاء الله سبحان الله والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات سبحان الله إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والكانتين والكانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والسائمين والسائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله أعد الله